اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسننا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، وأموالنا من الربا، وبيوتنا من المنكرات، ومجتمعاتنا من الفواحش والبدع والآثام، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين، اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان، وردهم إلى دينك ردا جميلا. اللهم اجمع كلمتهم على الحق. اللهم أصلح شباب المسلمين ونساء المسلمين. اللهم اجعلهم هادين مهديين غير ضالين ولا مضلين، واحفظهم من الفتن ما ظهر منها وما بطن يا ذا الجلال والإكرام. اللهم استعملهم في طاعتك، واستعملهم في نصرة دينك. اللهم اجمع بين قلوب العلماء والدعاة والمصلحين في كل مكان. اللهم وحد صفهم، واجمع شملهم، واجمع كلمتهم يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك وطلب رضاك. اللهم لا يهزم جندك ولا يخلف وعدك. نسألك يا قوي يا عزيز يا منتقم يا جبار أن تنتقم لإخواننا المستضعفين في الشيشان. اللهم انتقم لهم، اللهم انتقم لهم، اللهم انتقم لهم. وعليك بالروس الملحدين فإنهم لا يعجزونك. اللهم أحصهم عددا، واقتلهم بددا، ولا تبق منهم أحدا يا رب العالمين.